يلي راح ما خسرته، يلي راح هو خسرني، يلي فقدته ما نقلي، لو كان من نصيبي ضل معي. يلي جرحني ما وجعني، يلي جرحني وجع حاله، لأن الله رح يشتي غيمة ندم عقلبه. يلي ظلمني ما كسرني، هو كسر حاله، لأنه عذابه بالسما كبير. يلي ما قدرني ما أثر علي، أنا عملته بأصلي وهو أصله قليل. اللي ما وقف جنبي ما ضيعني، لأن الله وقف جنبي والله كبير. يمكن أضعف وأبكي وأتوجع، بس أنا إنسانة وبتصير معي وكله رايح، ما في شي بدون. الوجع كبير وبده وقت، وبس يخلص بصير كتير صغير. الله ما بنسى حدا، الله كبير.